Bravo. Bravo. Smoida. Bravo. Smoida. Bravo. بتجيبي البقره دي؟ بتجيب ايه؟ حليب. برافو. ده اسمه ايه؟ بطة. اسمها بطة. ده اسمه ايه؟ دب. برافو. دي اسمها ايه؟ شطور. شطور. ودي اسمها ايه؟ برافو. ده اسمه ايه؟ حصان. ده اسمه ايه؟ خروف. ده اسمه ايه؟ برافو حبيبي شطور. ده اسمه ايه؟ نمر. نمر. ده اسمه ايه؟ برافو عليك يا حبيبي شاطر.